تاقت لك الأرواح يا رمضان، وهفت لشدو طيورك الآذان. منزلة القلب. القلب الذي تحدث عنه النبي صلى الله عليه وسلم، بل تحدثت الآيات الكثيرة عن القلب، فقد ورد في كتاب الله أكثر من 130 موضعا عن القلب. لماذا؟ لأن منزلة القلب منزلة عظيمة، فهو مكان الإيمان ومعقد النيات، والقلب هو ملك الجوارح، كما أخبر صلى الله عليه وسلم قال: إذا صلح القلب، أو قال: إن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله، وإذا فسدت فسد الجسد كله. وهو موضع نظر الرب تبارك وتعالى، وتفاضل الأعمال بقدر ما في قلوب العمال من إخلاص وتجرد لله تبارك وتعالى. بل العناية بالقلب سبب النجاة في الدنيا والآخرة. القلب أيها الأحبة ينبغي أن ننتبه له وأن نتفقد قلوبنا، لأن هذه القلوب سريعة التقلب، وما سمي القلب إلا لتقلبه، ولكثرة الآفات التي تصيب هذا القلب والعياذ بالله. فكم من إنسان ختم الله عز وجل له بسوء لما في قلبه من دخن والعياذ بالله. وإهمال القلوب سبب لسوء الخاتمة. ولذلك أيها الأحبة ينبغي أن نتيقظ وأن نتنبه لقلوبنا وأن نهتم بها، وألا نكتفي بصورة العمل، بل بحقيقته وبالإخلاص الذي ينطلق من هذا القلب. فمن عمل عملا أخلص فيه تقبله الله تبارك وتعالى. الندية رحمتان، فشبت من فيضها الأزمان، تاقت لك